السلام عليكم. اليوم في هاد الفيديو غادي نكملو الانتروداكسيون ديال لي سيمي كوندكتور. في الفيديو غادي نشوفو لا كوندكتيفيتي دي سيمي كوندكتور. En première, نشوفو la conductivité ديال les métals. Donc on a un fil métallique de longueur L de section A. وغادي نابليكي عليه le champ E وغنشوف العلاقة ما بين la densité de courant و le champ E، العلاقة اللي كتربط ما بين لي دو. اذا فاش كنابليكي لو شون او على واحد لو فيل ميتاليك، كي سميتو لي زيليكترون ديال هاد الفيل ميتاليك كيحسوا بواحد لا فورس اللي هي دو سونس اوبوزي كو لو شون او. اذا كتكون عندنا لا فورس كتساوي موان كيو فوا او، بحيث ان كيو كتساوي 1.6 fois 10 à la puissance moins 17 moins 19. Donc la force appliquée à les électrons ديال الميتال كتكون de sens opposé que le champ E. Donc عندنا واحد العلاقة اللي كتقول ان la vitesse ديال les électrons à l'intérieur ديال الفيل ميتاليك كتساوي واحد la constant mu n fois E، بحيث ان هاد مو ان لا موبيليتي ديال لي زيليكترون سي بروبريتي ديال هاد الميتال. يعني ان كلما كانت لا موبيليتي ديال لي زيليكترون كبيره كلما كانت لا فيتاس ديال لي زيليكترون وكبيره، وكذلك كلما كان لو شون او كبير كلما كانت لا فيتاس ديال لي زيليكترون على الانتيريور ديال هاد الميتال كبيره. كيف كنعرفوا ان لا دونسيتي دي زيليكترون كتساوي لو كورون sur unité، يعني la densité surfacique des électrons كتساوي le courant sur la surface. Le courant، وكنعرفوا ان le courant هو la quantité de charge qui passe par unité de temps. La quantité de charge هي le nombre total des électrons اللي هو n fois q هي la charge ديال un électron sur le temps delta t. Donc n est le nombre des électrons contenant dans le métal. كيف كنعرفوا ان la vitesse هي la longueur sur le temps. كنعرفوا ان la vitesse هي d sur delta t. هنا عندنا la longueur ديال le fil métallique كتساوي L، و le temps اللي كتقطعو les électrons باش تقطع L هو delta t. دونك كيف شفنا ان جي شنو كتساوي اي، و اي هي ان كيو سور دلتا تي فوا ا. كنعاودو فقط اي ب ان كيو سور دلتا تي. غادي نضرب ونقسم في ال، غنضرب الفوق في ال ونقسم على ال وغتعطيني ان كيو سور ا ال سور دلتا تي هي لا فيتيس. اذا في ان غنعوضها بمي فوا او و بتيت ان هي ان سور ا ال، هي لا كونسونطراسيون ديال لي زيليكترون. يعني شحال عندي ديال لي زيليكترون في الفوليوم، في هذا في الفوليوم ديال الفيل. Donc la densité des électrons est égale à n هي la concentration des électrons fois q, c'est une constante, fois mu la mobilité des électrons fois e. غنعوض Vn mu fois e ونعوض n sur al بتيت n. دونك غنلقى ان جي كتساوي سيغما فوا او، بحيث ان سيغما est une propriété de métal و سيغما هي لا كوندكتيفيتي ديال هاد الميتال. يعني ان كلما كانت لا كوندكتيفيتي ديال الميتال كبيره كلما كانت عندي يعني لا دونسيتي دو كورون كبيره، اي ان عندي واحد لو كورون كبير، اي ان لا فيتاس ديال الالكترون كبيره. وكذلك كلما كان عندي لو شون ابليكي على هاد الفيل ميتاليك كبير كلما كانت عندي لا densité des électrons كبيرة. دونك هذه هي لا غولاسيون ما بين لا densité des électrons و E. عندها واحد لا فونكسيون دو بروبورسيوناليتي اللي هي سيغما، اللي هي سي اون بروبريتي ديال الميتال.
بالنسبة لي semi-conducteurs ما عندناش juste des électrons, عندنا des trous. Donc عندنا les électrons aussi عندنا des trous. L'absence ديال les électrons. إذا G غتكون كتساوي la concentration ديال les électrons fois la mobilité des électrons plus P, petite p اللي هي la concentration des trous fois la mobilité des trous كل شيء مضروب في Q fois E. علاش درنا هاد الرولاسيون؟ فقط جينا لهاد الرولاسيون هادي. في هاد الرولاسيون G كتساوي NQ mu la mobilité des électrons fois E. بالنسبة لهاد الرولاسيون كانوا عندنا جوج دي زيليكترون، دونك هاد Q و E كنخرجوهم وتتولي هنا N كنزيدو هاد N و mu مكتبقالناش فقط N و mu كتولي عندنا P fois mu ديال لي ترو فقط. هادشي اللي درنا. يعني ان جي لا densité de courant كتساوي n fois la concentration ديال les électrons fois la mobilité des électrons plus la concentration des trous fois la mobilité des trous, le tout multiplié par Q. Q c'est un constant اللي كتساوي 1.16 أس ناقص 9 19 fois le champ appliqué على هاد لو semi-conducteur. يعني أن la conductivité ديال le semi-conducteur كتساوي n fois mu n plus p fois mu p fois Q. يعني أن la conductivité ديال le semi-conducteur dépend des électrons et aussi dépend des trous. بحيث أن n est la concentration des électrons, P est la concentration des trous, mu n est la mobilité des électrons et mu p est la mobilité des trous. Merci pour votre attention. Prochaine vidéo, Inch'Allah. Ciao, ciao.